ابو فهيم بدي اطلع رحله سياحيه، تطلع معي؟ اسأل شوف تنور، عمرك لا تتهور. ابو فهيم ابو فهيم. بسرعة بسرعة يا دوب ألحق، بسرعة بسرعة. السلام عليكم يا ابو فهيم، كيفك؟ وعليكم السلام يا أبو زكي، كيفك؟ الحمد لله يا جار، انا هيني بالمطار مسافر، بتوصي على شيء؟ لا سلامتك، تروح وترجع بالسلامة، بس لوين مسافر؟ على قبرص. والله؟ الرحلة يا بلاش، احنا عم نستنى دورنا لما توصل الطيارة. ارحموني، مش قادرة أتحمل أكتر من هيك. يلا يلا جهزي حالك عشان تطلعي. والله ماني طالعة. يلا في ناس بيستنوا عشان تقلعي. لا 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 لا، أنا مش طالعة خلص. تأسف الخطوط الجوية عن إلغاء رحلة رقم 570 والمتجهة إلى قبرص، وذلك لرفض الطائرة عن الإقلاع. ابو فهيم بدي اطلع رحله سياحيه، تطلع معي؟ اسأل شوف تنور، عمرك لا تتهور. ابو فهيم ابو فهيم.